السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وينكم يا أحلى ناس؟ إن شاء الله تكونوا بخير يا ربي. اليوم حبيت نحضر معاكم الدلكة السودانية ونشوفوا ال résultat مع بعضنا. خذيت شوية فرينة هكايا، حطيتها في الكسرونة هذيا وحمرتها لين يولي لونها marron. الدلكة هذه لما حالة كلنا باقيين نشوف فيها على اليوتيوب، على شبكات التواصل الاجتماعي الكل، عاملة ضجة وماخذة succès كبيرة برشا. حبيت نجربها معاكم، الصراحة هذه أول مرة باش نشوف النتيجة مع بعضنا. كما قلت لكم، خليتهم يتحمروا هكايا طرف الفرينة، كي يولي لونهم marron نزيدهم مغرفة متاع قهوة عادية ونخلط مع بعضه معناها شوية، وبعد نزيد شوية ماء. الماء نبقى نزيدو بالكمية، نبقى نزيد بشوية بشوية لين نتحصل على ال mélange في الاخر كما باش تراوه معايا. الحقيقة جربتها الدلكة هذه، معناها تنجم تستعملها على بدنك كامل، مش حتى على وجهك ولا على يدك بركة، و surtout للعرايس اللي حضروا لعروساتهم، وخاطر تساعد برشا باش تفتح البدن وتفتح البشرة وتخلصك من الخلايا الميتة complètement. هي لما حالة توا باش باقية نعمل لكم في المونتاج كل شيء، وخاطرني جربتها، اما التجربة معناها بالفيديو هذه اول مرة. كما تراو خذيت الماء معناها لل mélange ولا كيف هكايا متماسك ومش شاد بعضه بالباهي بالباهي، معناها مش خاثر كيف الكراميل كيف هكايا. نحاول باش نحل ال mélange باهي بالمغرفة. نزيد 3 مغارف متاع سكر في المرحلة الأخيرة كيف نكاية، ونخلط بالباهي بالباهي باش السكر يذوب مع ال mélange. الحقيقة كما قلت لكم شفت معناها يحكيوا عليها برشا الدلكة هذه، على الفوائد متاعها وعلى معناها النتيجة اللي تحصل لها في الاخر. حبيت نجربها. لهنا ça y est طفيت الغاز وخرجتها باش الهواء شوية باش تبرد، وباش نفرغها في هكايا حكه كيف هكايا ونخليها تبرد شوية، ومن بعد باش نجربها مع بعضنا. كيف هكايا القوام متاعها يكون كيف الكراميل كيف الشوكولا كيف هكايا. لهنا باش نبدا نحط، ناخذ الكمية اللي حاجتي بها نحطها على بدني كيف هكايا وندلكها على ال partie اللي حاجتي بها. حبيت نجربها بالطبيعة ديما على يدي، ولما حالة النتيجة اللي تحصلت عليها حاجة رهيبة وحاجة محلاها محلاها على الاخر. ما كنتش الحقيقة نتصورها معناها عندها ال résultat هذه. الحقيقة عجبتني برشا. ناخذ الكمية كيف هكايا، حطيتها على دلكتها بالباهي وباش تخليها لمدة أكثر حتى من نصف ساعة لين تحسها شاحت شوية على ال partie اللي حطيتها على بدنك. كما قلت لك تنجم تستعملها على بدنك كامل. لهنا voilà خذيت أكثر من نص ساعة شاحت شوية، ولهنا باش نوريكم كيفاش النتيجة اللي ظهرت مش عادية، مش عادية بالكل. كما تراو الكل الصورة هي اللي توضح كل شيء. تراو كيفاه ال partie اللي دلكتها، كيفاش البشرة كيفاش محلاها وبيضة تحفون على الاخر. معناها حتى كي تلصق هي شوية على البدن وتعملها كالدلكة هذيك، معناها كيما l'épilation، معناها تتخلصك من الشعر الجويد والزغب والقشرة الميتة على البدن. ما نحكي لكمش على النتيجة اللي وصلت لها، رهيبة على الاخر بصراحة. ننصح كل عروسة وكل بنية وكل امرأة تستعملها وتجربها. خاطر هي موجودة مكوناتها في كل دار كما تراو محلاها، ونحبكم تجربوها ونحبكم برشا ويعطيكم ألف صحة.